سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. هاد madeleine سهلة بزاف وبنينه. كي تكون عندك حبه بيض حضريها لقهوه العشية، ما تديش كاع الوقت وتخرج خفيفة. حطيت حبه بيض، قرصة ملح، نص كاس سكر، نص كاس زيت ونص كاس حليب. نحرك كاع المكونات خطره واحدة بال batteur ولا غير بال fouet، يعني تقدوا تستغناو على ال batteur. وصفه سهلة وتخرج ال madeleine بنينه بزاف وخفيفة. بعد ما امتزجونا المكونات زدت كاس تاع الفرينة، زوج مغارف تاع بودره الكاكاو، لازم تكون نوعية مليحة باش ال madeleine تاعنا يخرج بنين، و sachet تاع خميره الحلويات. نحركو غاية حتى المزيج تاعنا يولي ثقيل، نعمروه في قوالب فردية، نحطوا عليهم الشوكولا. تقدروا تستغناو على هذه المرحلة وما ديروش الشوكولا، تجي تاني بنينه بزاف. ومن بعد نخبطوا الصينية تاعنا باش نخرجوا الهواء من العجينة تاعنا ولا من المزيج تاعنا. نحموا الفرن غاية لمدة دقيقتين ومن بعد نقصوا للنار وندخلوا ال madeleine تاعنا يطيب على حرارة متوسطه، وبالصحه والراحة. وصفه سهلة ما تديش الوقت وبنينه بزاف.